السلام، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. فبداية الا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه، نتمنى انكم تشتركوا في القناه بالضغط على زر الاحمر وكذلك على الجرس باش يوصلكم كاع جديد. وما تنسوش لايك الى عجبكم الفيديو، تبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب. ففيديو اليوم ان شاء الله غادي نقدموا فيه لازانيا بطريقه سهله وبسيطه. كنديروها بالكفته ديال الدجاج، كتجي لذيذه بزاف في المذاق وكذلك كتوجد معنا بسرعه، يعني بدون سلق. لازانيا كنديروها مباشره كطيب، كتجي لذيذه بزاف. فاكيد الا جربتوها غادي تعجبكم، فراها كتجي لذيذه بزاف بهذه الطريقه. فبسم الله على بركه الله، غادي ندوزو مباشره للمكونات وطريقه التحضير. فاول حاجه غادي نحضروا اللي هي الكفته. غادي نحتاجوا فيها بصله كبيره مقطعه رقيقه، وكذلك غادي نحتاج نصف ملعقه ديال الابزار ونصف ملعقه ديال السكينجبير. غادي نحتاجوا كذلك رشه ديال الزعتر، فانا عندي هنا مطحون. وغادي نحتاجوا كذلك شويه ديال الخرقوم اولا الكركم، غادي نحتاجوا تقريبا واحد نص ملعقه. التوابل كتبقى اختياريه، ولكن هاد التوابل راه كتجي لذيذه بزاف. غادي نحتاجوا كذلك زيت نباتيه تقريبا واحد 2 معالق كبار، وشويه ديال الملح. فغادي ناخذ هاد المكونات كاملين، غادي نشحروهم مزيان حتى كتدبل معنا البصله. فمن بعد ما كتحمر معنا البصله كيف ما كتلاحظوا كتاخذ هاد اللوين. غادي نضيف لها هنا 250 غرام ديال الكفته ديال الدجاج، اولا ممكن ديروا الكفته ديال العداند اولا ديال يعني الغنمي ولا البقري، يعني اللي بغيتو واللي متوفر عندكم على حسب الذوق. فانا هنا درت كفته ديال الدجاج 250 غرام. غادي نفتتها بهذه الطريقه وغادي نديرها حتى هي كطيب. فهنا من بعد ما طابت لنا ديك البصيله هي وديك الكفته، غادي نضيف ليها دابا واحد المعلقه كبيره ديال القزبر معدنوس مقطعين رقاق، وغادي نضيف ليها هنايا واحد المعلقه كبيره ديال مطيشه الحك اولا الطماطم المركزه. غادي نضيف ليها واحد نصف كاس ديال الماء، غادي ندوبها فيه، ومن بعد غادي نضيفها على هاد الكفته ديالنا هي والبصله، وغادي نرجعهم تقريبا واحد المده ديال 10 دقائق يطيبوا معنا، يعني حتى كتلبى لينا هذيك المريقه اولا هذيك لاصوص ديالنا. من بعد غادي ندوز هنايا باش غادي نحضر لاصوص بيشاميل. غادي نحتاج فيها واحد المعلقه كبيره ديال الزبده، وكذلك غادي نحتاج 2 معالق كبار ديال الدقيق الابيض اولا الفورص. ومن بعد هنايا غادي نضيف كاس ونص ديال الحليب. فهاد لاصوص بيشاميل راه كتجي سهله بزاف، يعني كنطيبوا المكونات كلها في مره واحده. من بعد هنا غادي نضيف شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار، وغادي نديروا المكونات كلها طيب مع بعض على عافيه مهيله مع الاستمرار في التحريك. يعني ضروري ما نبقاو نحركوا في هاد لاصوص بيشاميل حتى كتقال معنا. فمن بعد ما موجود المكونات ديالنا كامله اللي غادي نحضروا بهم اللازانيا، عندنا هنا لاصوص بيشاميل وعندنا كذلك هذيك لاصوص ديال الكفته، وعندي هنا اللازانيا اللي كنت رقدت شويه في الماء، يعني كندوزوها هكا في الماء طايب واحد المده ديال دقيقه وكنحيدوها. من بعد هنايا غادي نبدا نقاد في اللازانيا ديالي. درت اول حاجه طبقه ديال البيشاميل، من بعد درت واحد طبقه صغيره ديال لاصوص ديال الكفته، وغادي نديرو هنايا طبقه ديال اللازانيا. بطبيعه الحال كنكونوا ديجا يعني دهنا المول ديالنا بواحد شويه ديال الزبده. ومن بعد كنعاود هنايا كندير نفس الطريقه، كندير طبقه ديال لاصوص بيشاميل، ومن بعد كنديروا طبقه ديال الكفته، ومن بعد كنديروا طبقه تاع اللازانيا. هنايا كنبقى مستمره حتى كنكمل يعني الكميه اللي عندي كامله بنفس الطريقه. فهنايا انا هنايا استعملت هذيك اللازانيا اللي ما كتسلقش، يعني كنديروها مباشره. فانا فقط دوزتها في غير واحد شويه في الماء طايب، يعني غير واحد المده ديال دقيقه، غير كنديروها وكنحيدوها بالزربه غير باش كترخى معنا واحد شويه، يعني ما كنسلقوها ما حتى شي حاجه. فهاد لاصوص ديال البيشاميل وكذلك لاصوص ديال الدجاج اولا ديال الكفته هي اللي فاش غادي طيب لينا هذيك اللازانيا، وراه كتجي طايبه وكتجي لذيذه بزاف. فانا هنايا غادي نستمر كيف ما قلت لكم بنفس الطريقه حتى غادي نكمل هاد الكميه اللي عندي.
فمن بعد ما كملنا الكميه اللي عندنا كامله، في اخر طبقه كنديروا اللي هي الطبقه ديال لاصوص بيشاميل. من بعد كندير عليها هنايا جبن موتزاريلا، فانا درت هذا ديال غاستروميكس زوين بزاف. من بعد كندخلوها للفران، يعني كتحمر لينا من الفوق، وكذلك كطيب لينا حتى هذيك لازانيا لداخل. يعني كنديروها تقريبا واحد المده ديال ربع ساعه على عافيه مهيله دغيا كطيب. ومن بعد كنديروها يعني الفوق باش كتحمر لينا هذيك الطبقه ديال الفرماج. كتجي يعني غراتيني، كتجي زوينه بزاف ولذيذه بزاف. واكيد الا جربتوها بهذه الطريقه وبالكفته ديال الدجاج راه كتجي بنينه بزاف وما فيهاش الدهنيات بزاف. فانا ما كنبغيش ندير الكفته ديال البقر ولا ديال الغنمي على حسب حيت فيها الشحمه، هذاك الشيء علاش ما كنديرهاش. كنفضل دائما يعني ندير الدجاج. فهذه هي اللازانيا ديالنا من بعد ما طابت، راها كطيب وكتجي لذيذه بزاف. كيف ما كتلاحظوا هذيك اللازانيا راها طابت، يعني ما كتبقاش قاصحه حيت ما سلقناهاش ولا شي حاجه، راها كطيب معنا غير بهذيك لاصوص بيشاميل. وحتى بهذيك لاصوص ديال الكفته راها يعني غير هذيك المريقه كطيبها. فهذه وصفتنا اليوم، نتمنى انها تعجبكم. كتجي لذيذه بزاف، سهله واقتصاديه، وكذلك يعني كتجي هكا ناشفه ما فيهاش الدهون بزاف، ماشي بحال لازانيا اللي موالفين كنحضروا. وبهذا كنكون يعني سالينا الفيديو ديالنا والوصفه ديالنا. نتمنى انها تعجبكم وتجربوها، وما تنساوش تخليو في التعليق كيفاش جاتكم. وشكرا لكم على تتبعوا الفيديو حتى النهايه. وما تنساوش الا كنتو اول مره كتشوفوا القناه تشتركوا في القناه بالضغط على الزر الاحمر وكذلك على الجرس باش يوصلكم كاع جديد. وما تنساوش لايك الى عجبكم الفيديو، تبارطاجوا مع الاصدقاء والاحباب. وخليتكم على خير الى فيديو مقبل ان شاء الله.